بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. طبعا نزلت النهارده السوق، كان عندنا يومين برد جامد اللي فاتوا دول وشتاء كتير جدا، محدش كان عارف ينزل. انا عن نفسي ما نزلت النهارده، جبت شويه مشتريات وشويه حاجات. احنا متعودين مع بعض دايما نعمل اللحمه المشوي. ورق اللحمه المشوي. احنا النهارده هنعمل مع بعض ورق الصدوق المشوي، خطير جدا جدا. انا هنا عندي جميع انواع الخضار، حتى الكرات الاخضر وحتى الجزر الاحمر. فانا بقشر بقى الخضار بتاعي كله وهرجع لكم تاني. كل الخضار ده هيتقشر ويتقطع وهرجع لكم على طول. الجزر الاحمر زي ما اتفقنا حاجه حلوه جدا جدا وكله فوائد، لازم ندخله في كل الاكل مادام هو موجود في السوق، وهو زي ما قلت لكم قبل كده عمره قصير في السوق. تمام. هنا قطعت بقى الخضار بتاعي وغسلته كويس جدا، البسله والجزر والكرنبيط كل حاجه. نيجي بقى نشوف هنا الخلطه بتاعتنا هنعملها ازاي. انا عندي هنا كام واحده من المشروم. طبعا المشروم فيتامين د قوي جدا وبيقوي المناعه جدا. هخليهم مع جنب، هشوحهم مع الصدوق. هنا المصفى دي فيها ايه؟ تعالوا نتكلم مع بعض ونشوف هنعمل ايه. انا هحط طماطمايه هقطعها كده في الكبه بتاعتي، وهحط معاها حته صغيره من الشطه الخضراء عشان مش هعمله حامي قوي، وهحط بصلايه واحده زي ما احنا شايفين كده، وهحط 3 4 فصوص من الثوم اهم. الخلطه دي حلوه جدا وهتظبط كل حاجه وتظبط الطعم وتخليه جميل جدا. وادي زي ما قلت لكم نص قرن شطه الحامي، ممكن نستغنى عنه لو انتوا مش حابين. وهحط هنا ورقتين 3 من الكرات الاخضر، وهحط كمان معلقتين من زيت الزيتون. لو انت عايزه زيت زيتون اوكي، عايزه اي نوع سمنه او زيت تاني زي ما انت عاوزه. وبعد شويه هقول لكم برضو هنعمل ايه. ابدا بقى ان انا هنا اعمل ايه. عندي كزبره، عندي بقدونس، عندي ورق سبانخ، وعندي كرفس. كزبره وبقدونس ورق سبانخ، هنحط معاه سبانخ. من كل كده حاجه خضره ديت هنحط عودين 3 زي ما انتي عاوزه، بس حاولي تكتري من ورق الكزبره والسبانخ والكرفس. هقطعهم كده على الخليط بتاعنا او على المكونات بتاعتنا، وهننزل بالخلطه اللي احنا عملناها في الكبه مع بعض. وهحط نص معلقه من هريسه الشطه، انا كنت لسه عامله جديد امبارح في الخزين قدامكم في العلبه اهي. هنا بقى عندي كركم، فلفل اسود، ملح، كمون، كزبره بودر، وعندي السبع بهارات. هقلب كل ده كده، هقلبه كله كويس مع بعضه واركنه على جنب يتشرب كله من التتبيله الجميله اللي ريحتها قلب الدنيا دي. وتعالوا بقى نشوف هنعمل ايه في الصدق بتاعنا. نقلب كده بصوا، علشان اللي فوق يطلع، اللي تحت يطلع فوق واللي فوق ينزل تحت، عشان كله ياخد طعم التتبيله بتاعتنا. هنا بقى هعمل ايه. انا زي ما انا متعوده معاكم او انتم متعودين معايا، انا بحب احط الدهن بتاعي او الليه بتاعتي في كل الحاجات اللي انا بشوحها على النار، اصح وافيد بكتير جدا من الزيوت. فانا هحط كام حته كده من الدهنه وهحطهم على النار، نار هاديه جدا عشان تسيح معايا، على بال انا ما اقطع معاكم ايه المشروم. انا المشروم ده صراحه انا شطفته شطفه صغيره قوي على الهادي، لانه طبعا هو خفيف جدا، علشان كمان انا ما اغرقهوش من جوه. فانا شطفته كده وبقيت الميه نازله سرسوب صغير، وبقيت ادعكه بايديا كده علشان افرك اي حاجه فيه. وبقطعه التقطيعه اللي انت عايزاها او التقطيعه اللي تناسبك. المشروم ده يا جماعه قوي جدا في المناعه وبيرفع المناعه جدا، وكله فيتامين وكله كولاجين، حاجه حلوه قوي من عند ربنا. هنا بقى هاخد ايه، اقطع بقيه المشروم ويلا نشوف هنعمل ايه. هنا بقى هي الدهنه بتاعتي او اللي هي بدات تسيح، حطيت رشه من الفلفل الاسود، وكمان هحط رشه من البابريكا، وهنزل بالمكونات بتاعتي اللي هي عباره عن المشروم وايه الصدوق. قلبتهم كويس وبعد كده هنزل بالمشروم والصدوق زي ما احنا شايفين. يا دوب هاخدهم تشويحه كده صغيره، انا بس عايزه اعمل لهم كده صدمه صغيره واشوحهم تشويحه. انا مش هسوي، لا ده هي بالظبط 3 دقايق اقلبهم بس يتشربوا من التتبيله برضو اللي انا عملتها، الفلفل الاسود والبابريكا مع الدهنه بتبقى الريحه بتاعتها حلوه قوي. هنا جبت بقى ايه، جبت ورق الفويل وجبت ورق الزبده. انا قلت لكم هعمل ورقتين. تمام. اول واحده اهيت، ادي ورقه كده
نحاول ان احنا نحط ورقة كويس جدا عشان نقفلها تقفيل كويس قوي. كل ما حبكنا عليها التقفيلة بتاعتها كل ما استوت معانا بسرعة. ادي اول ورقة اهو. هنقسم بقى الخضار بتاعنا، وهبدأ بقى ان انا اعمل ايه. هاخد من الصدوق اللي انا شوحته كده في الدهون والمشروم 3 دقايق، وهبدأ بقى ان انا اوزع الكم بتاعي على الورقتين وعلى البرام، عشان انا قلت لكم هعمل برام صغير كمان لاخويا اهو. وزعي بقى حسب العدد اللي انت عاوزاه. وهاخد من الصوص بتاع المشروم والصدوق، هاخد كده معلقتين 3 وهنزل بيهم على الورقة. الصوص ده هيخلي الطعم والريحة جامدة جدا. وكمان حطيت ورق كرات اخضر يا جماعة في المكونات بتاعة البطاطس والجزر والحاجات دي. حطيت، انا نسيت اقول لكم، ورق كرات اخضر برضو الموسم بتاعه موجود في السوق. واحنا ما بنصدق اي خضار يبقى موجود في السوق لازم نستغله على طول. نبدأ بقى ان احنا نقفلها تقفيلة كويسة. اهم حاجة عندي زي ما قلت لكم هنحبك التقفيلة بتاعتها، وهوريها لكم بعد شوية. ولا لزقت ولا اي حاجة، هتشوفوها بعينيكم، ولا اتحرقت حتى في الصاج اللي انا هحطها فيه. طول ما احنا واخدين بالنا من طريقة السوى ان شاء الله كل حاجة هتطلع معانا زي الفل. على فكرة دي الورقة دي جامدة جدا، وتنفع كمان في العزومات، نعمل منها كذا ورقة. وبتنفع في الأكل العادي، تنفع في النوادي، تنفع في السفر، تنفع في أي حاجة بتتحط في العربية. جميلة جدا. والميزة اللي فيها بقى ان هي ممكن تتاكل بعيش، تتاكل سندوتشات، تتاكل برز. حاجة حلوة قوي وبسيطة وما أخدتش مننا وقت. أنا كده حطيت الورقتين أهمت. هبدأ بقى ان أنا أحط 3 كوبايات مية في الصاج، ميه سخنه. انا مسخنه الفرن بتاعي على درجه حراره 200. هحطها اول نص ساعه على درجه حراره 200، وبعد نص ساعه هنزلها ل 170. بصوا الورقه بعد ما استوت اخدت معايا بالظبط. انا حطيتها الساعه 5:30، طلعتها الساعه 7:10، ما كملتش حتى ساعتين. انا وريتها لكم اهيت، ما اتلسعتش من تحت، والله العظيم ما اتلسعت حتى من تحت. بصوا بسم الله ما شاء الله عليها، تحفه تحفه تحفه. وكمان هوريكم البرام دلوقتي، خطيره، طعمها رائع جدا، كلها مستويه. انا انصحكم ان انتوا تجربوها. يلا بقى يا حلوين، اللايك للفيديو مع الاشتراك وتفعيل الجرس، وكمان الشير للفيديو بعد اذنكم فضلا وليس امرا. بصوا يعني، بص يعني انا بنتي بتقول لي يا ماما دي عامله زي الزلابيه، والله العظيم من كتر ذوبانها وجمالها والسوى بتاعها حلو جدا. بصوا كمان الصدق خطير حقيقي، ورقه تستحق ان انتوا تجربوها. اهم حاجة ان احنا نعمل تغيير لولادنا في اكلاتنا وفي المطبخ بتاعنا. حلوة جدا جدا جدا. هوريكم بقى البرام كده برضو علشان تبقوا شفتوا كل حاجة معايا. برضو مستوي وجميل جدا. وهوريكم الخضار من تحت زي فوق بالظبط، ما فيهوش اي حاجة. خلي بالكم الورقة ديت تنفع دايت، او البرام ده ينفع دايت، ينفع ان احنا ناكله كده لوحده بالشوكة او بالمعلقة. حاجة ما شاء الله عليها. افكركم تاني يا حبايبي بالاشتراك وتفعيل الجرس في القناة، وافكركم بقى باللايك والشير للفيديو. بألف هنا وشفا. بصوا عاملة ازاي، بصوا لونها حلو قوي. ألف هنا وشفا لنا وليكم يا رب. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإن شاء الله أشوفكم في فيديو تاني قريب.